الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد لابارتي اللي غادي نهضروا فيها على الاكس سنترال دان تورسور. دونك هنا بالنسبة للاكس سنترال دان تورسور غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ونشوفوا كيفاش نلقاو هاد الاكس سنترال ديال التورسور. دونك غادي نبدا بلا ديفينيسيون. دونك غادي نشوفوا هاد الاكس سنترال شنو هو ان اكس سنترال. دونك بالنسبة ليا نعطيكم لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون ديال ان اكس سنترال. ان اكس سنترال هو لونسومبل ديال لي بوين، ولكن لاكس سنترال ديال ان تورسور بيان سور. يعني ناخذ واحد التورسور هكذا، عندي واحد لو تورسور عنده اون ريزولتانت وعنده ان مومون. بيان سور لو مومون ديفيني اون شاك بوين او بوين ا. فوالا هذا سي ان تورسور ياك. بغينا ندبروا له على لاكس سنترال. دونك لاكس سنترال شنو هو لونسومبل ديال لي بوين بي تيل كو لا ريزولتانت كتكون باراليل مع لو مومون. هذه هي لا ديفينيسيون. داكوغ. ان اكس سنترال، un axe central d'un torseur, par exemple le torseur, et l'ensemble des points, tels que quoi? Tels que شنو la résultante كتكون parallèle le moment في ديك لو بوين. l'ensemble des points نسميهم les points P. هو مجموعة من النقاط اللي كيكون لو مومون parallèle مع لا ريزولتانت. الوغ بيان سور هنا كاين بالنسبة لهاد باش نقلبوا على هاد لاكس سنترال كاين مجموعة من الطرق. كاين واحد الطريقة اللي كتمشي تخدم بلا لا ديريفاسيون فيكتوريال، يعني كديريفي فيكتور على برودوي، يعني برودوي فيكتوريال ديريفي على فيكتور. حنا ما غاديش ندخلوا في هذاك الشيء، ولكن غادي نمشيو نشوفوها بطريقه اخرى نلقاو هاد لونسومبل دي بوين. دابا حنا خصنا نقلبوا على هاد لونسومبل دي بوين، نقلبوا على لاكس سنترال. الوغ ماتيماتيكمون الا بغينا نقلبوا على شي حاجه ار فيكتوريال بي ان، شنو سي لو برودوي فيكتوريال بيان سور. لو برودوي فيكتوريال كتقول لي لونسومبل دي بوين، يعني كتقول لي بلي ان دلتا هو لاكس سنترال، هو لونسومبل دي بوين يعني اللي كنسميو ليسباس افين تيل كو ار باراليل ا ام بي. يعني هكذا كتقول لي بلي ان لا ريزولتانت خص يكون باراليل. هذا هو لاكس سنترال. دلتا هي لا دروات، هو لاكس سنترال. هذا هو لاكس سنترال، اكس سنترال. هذا هو لاكس سنترال ديالي. الوغ بالنسبه ليا هذا هو لو دلتا، يعني كنقلب على هذا الشيء، كنقلب على هاد لونسومبل دي بوين تيل كو ار باراليل. قلنا R parallèle à MP équivaut à dire quoi؟ هذا شنو؟ يعني كتقول لي R parallèle à MP، يعني كندير لو برودوي فيكتوريال ديالهم شنو كيعطيك؟ يعطيك زيرو. فيكتوريال MP ايكال شنو؟ ايكال لو فيكتور نول. داكوغ. دونك هنايا شنو خصني نمشي نقلب شي حاجه بحال هكذا بحيث انه نلقى هاد لاكس سنترال. دونك هنا غادي ناخذ باغ اكزومبل لا ريزولتانت عندي هكذا. le moment في هاد لو بوين، فواحد لو بوين ناخذ واحد لو بوين او، عندي le moment au point O. Et par exemple, ce que je cherche le delta. Le delta هو l'ensemble ديال les points tels que la résultante تكون en parallèle avec le moment. Par exemple هنايا P ما كنعرفش دابا، ما كنعرفش l'ensemble des points بحيث يكون هذاك le moment au point P parallèle، يعني البرودوي فيكتوريال ديالهم يساوي زيرو. ندير الاسقاط على هاد لا دروات هادي، نسميها مثلا اش هي لا بروجيكسيون دو او سور لا دروات. هاد لا دروات دلتا اللي غادي نعرفوا بلي ان هاد لا دروات هي هذاك لاكس سنترال. الوغ هنا كنعرفوا بلي ان لو مومون بيسكو سي ان تورسور كيفيريفي ديك ليكواسيون الا بغيت ندخل واحد لو بوين. دونك هي اللي غادي نديروها دابا. دونك هادي ايكيفو ادير، يعني راني كنديمونطري لكم على العلاقه اللي راه عندكم. هادي ار فيكتوريال ام او بوين بي ندخلو لو بوين او. لو بوين او شنو كتعطينا؟ لو مومون او بوين او بلس شنو؟ بلس ار فيكتوريال او بي. نتمنى تكونوا شفتوا هاد العلاقه لانها راني درتها بيان سور في الفيديوهات السابقه.
الا ما شفتوهاش فين جبنا قلنا الا كان عندي واحد لو طورسور راه عندي ان شون اونتي سيمتريك، يعني هذا اللي كيكون هنا هذا لو مومون كيتكتب على الشكل واحد لا المومون او بوين نوتر بوين بلس لا ريزولطونت فيكتوريال ديك البوين والاولى اللي كانت عندي صافي. لان هذه راه عندكم بحال هكا، راه عندكم ان بي كتساوي ام او بلس لا ريزولطونت فيكتوريال او بي. هادي عاد هادي بطبيعه الحال البرودوي فيكتوريال بيسكو كاين نقدر نبدل، يعني الا بديت درت او بي فيكتوريال ار خصك دير واحد لو موا. اذا هذه هي الكتابه ديال هاد الاخر. دونك هنا شنو درنا تو سامبلومون دخلنا لو بوين او، دخلنا لو بوين او. اذا لو برودوي فيكتوريال اي ديستريبيوتيف يعني نقدروا نفرقوا هادي شنو هادي ار فيكتوريال ام او بلس ار فيكتوريال ار فيكتوريال او بي. شنو كتساوي هادي؟ كتساوي زيرو. الوغ هنايا عندكم تقولوا لي هادي ايكالا زيرو. لا لاحظوا هنايا عندكم 3 عندك دوبل برودوي فيكتوريال ماشي ايكالا زيرو. فوقاش كتكون ايكالا زيرو؟ الا كان هنا سكالير نقدروا نقولوا ايكالا زيرو، ولكن هنا ما نقدوش نقولوا ايكالا زيرو. الوغ هنا سي 3 دو برودوي فيكتوريال. الوغ هنا غادي نذكركم بهاد العلاقه اللي شفناها، كنقولوا ا فيكتوريال بي فيكتوريال سي شنو كتساوي. هذه خصكم تحفظوها. دونك نعطيكم انا واحد لاستيوس اللي كنخدموها، هي ان كنقولوا كاب موان باك. كاب سي كتكتب كاب بحال هكذا موان باك، كتكتب كاب موان باك ودير اقواس هنايا صافي. هذا هو البرودوي، هذا هو تريبل برودوي فيكتوريال، هو هذا ا فيكتوريال بي فيكتوريال سي كيساوي لو كاب سي ا بي تعقلها هكذا موان باك، لو كاب موان باك. داكوغ. دونك هي اللي غادي نطبقوها هنا وغادي نحسبوها هاد 3 برودوي فيكتوريال. نكتبوها هكذا ار فيكتوريال ار فيكتوريال او بي شنو كتساوي. دونك كاب سي لو سي فراه لو سي، هادي او بي سكالير لو ا بي فراه بي هي ار موان بي شنو اخر ا سي. دونك شنو كتعطيني هادي؟ شنو كتعطيني؟ كتعطيني او بي ار moins r au carré. J'ai le droit d'écrire comme ça. لأن كتعرفوا بلي ان فيكتور هكذا لا نورم هو u au carré، هو u au carré اللي هو u fois u سكالير u. كنعرفوها هادي، كنعرفوا هاد العلاقة. دونك شنو كندير هنا؟ تو سامبلومون غير راني نحسب هادي، حسبتها هي او بي. الوغ بالنسبة ل او بي شنو كتساوي او بي؟ او بي هي هادي، او بي هي هادي او بي او بي. دونك او بي شنو كتساوي؟ ندخلو نديرو شال هي او اش بلس اش بي، او اش بلس اش بي. قلنا او بي ايكال او اش بلس اش بي صافي. او اش بلس اش بي بيان سور اش بي او اش بلس اش بي. غادي نعوضها هنا، هادي غادي نعوضها هنا. دونك شنو تعطيني هادي؟ هادي تعطيني او بي اللي هي او اش بلس اش بي بلس اش بي. يمكن راكم متبعين معايا، اذا ما متبعيش معايا رجعوا شويه وعاودوا شوف. او اش بلس اش بي سكالير ار ار موان ار او كاري يعني لا نورم بحال هكذا. هادو كاع كتابات كيف كيت او بي. او بي اللي هي او اش بلس اش بي اللي هي نعوضها ولا نخليها او اش بلس اش بي صافي، ولا نخليها او بي هذه حيت ما عنديش فيها مشكل، ما هذه ما كاينش مشكل، هذه ما فيهاش مشكل، هذه اللي فيها مشكل. الوغ هنايا او اش سكالير ار، لاحظوا معايا
او اش كي داير سكالير ار هادو راهم بيربونديكولار او اش مع اش بي كي دايرين بيربونديكولار دونك لو برودوي سكالير ديال هذا مع هذا شحال يساوي زيرو شنو تبقى لي هنايا اش بي ار داكوغ تبقى اش بي سكالير ار صافي موا لا نورم ديال ار او كاري فوا او بي لا نورم ديال ار او كاري فوا او بي وشنو كتلاحظوا بالنسبه لهاد اش بي مع الار الوغ اش بي شنو غادي يساوي اش بي غادي يساوي شنو اش بي غادي يساوي واحد اللامدا فوا كوا فوا لو ار لان قلنا دو تيل سورت باش يكونوا هادو باراليل دونك غادي يكون بورتي بار هاد لا دوات افيك لامدا ابارتيان ا ار بيان سور اللي ما راهش فاهم هاد لا ديمونستراسيون ولا هي في الحقيقه كنت تفهموها مزيان لان كنخدموا فيها هاد دوبل دو برودوي فيكتوريال نخدموا فيها هاد لو باساج ما بين ان دو فيكتور سون باراليل الوغ لو برودوي فيكتوريال اي نول هادو كاع كنخدموهم ولكن الا ما فهمتوش حفظوا العلاقه التاليه هنا دونك هذه غادي تكون اش بي هي لامدا فوا ار دونك غادي نعوض اش بي باش بلامدا فوا ار لامدا فوا ار سكالير ار شنو تعطيني لا نورم دو ار فوا ار موان ار او كاري او بي دونك هذه برودوي سكالير تعطيني لا نورم دو ار سي لامدا لا نورم دو ار la norme de R fois R علاش خليت هاد ال R باش شوفوا معايا علاش خليت هاد لو R لان باش ندير لا سوم ديال دو فيكتور لان هذا فيكتور حتى هادي يكون فيكتور هذا ماشي سكالير تفهمنا لا نورم دو لامدا فوا R موان شنو هادي لو R au carré au P لو R au carré au P صافي دونك غادي نسجل هاد العلاقه التاليه اللي لقيتها دونك هنايا صافي لقينا شنو لقينا هذا هو لو برودوي فيكتوريال اللي لقيناه نتمنى يكون باين في الكاميرا هذا ار فيكتوريال او بي ما هو الا هذا لامدا ار لو موديل دو ار او كاري ار موان لو موديل ديال ار او كاري او بي غادي نعوضها هنايا جو في افاسي هذا الشيء وغادي نعوض غير النتيجه اللي لقيتها دونك هذا ايكيفالون ا كوا ايكيفالون ا ار فيكتوريال لو مومون اون او بلس كامل هادشي بلس لامدا لو موديل دو ار au carré R زيدو موان لو موديل دو R au carré au P شنو كتساوي هادشي كيساوي زيرو الوغ هنايا هاد او بي شنو قلنا او بي ايكال كوا او بي ايكال او اش بلس اش بي هادي عارفينها او بي ايكال او اش بلس اش بي نعوضوها شنو تعطيني ار فيكتوريال ام ديال لو او بلس لامدا ار لو موديل او كاري ار موان لو موديل ار او كاري نشر بيان سور هي او اش بلس ولا موان هنا بلس ولكن افيك لو موان غادي تولي موان ار او كاري اش بي شنو كيساوي هذا كيساوي زيرو الوغ كنلاحظوا بلي ان شي حاجه كتختزل اش بي شنو هو اش بي هو لامدا فوا لان نفس لا ديريكسيون ديال لو ار لامدا فوا ار نعوضوها هنا موان لامدا عوضت تو سامبليمون غير عوضت ار كاري اش بي يعني اللي هي ار موان لو ار او كاري او اش شنو كتساوي هذه كتساوي زيرو الوغ هذه كنطيرها مع هذه شنو تبقى لي صافي تبقى لي او اش ايكال او اش نخرج او اش شنو كتعطيني ان فيكتور اللي هو لو ار فيكتوريال ام او يعني اللي كنعرف
على من؟ على لا نورم ديال ار او كاري. وهذه هي العلاقه اللي كنت باغي نوصل لها من الاول، هي هذه العلاقه. العلاقه اللي بغيت نوصلها هي هذه. دونك هذه العلاقه خصكم تفهموها مزيان. الوغ غادي نحاول انني خذوا لا ديمونستراسيون بيان سور، الا ما عقلتوش غادي نكتبها انا باش نشرحها مزيان. اذا كما شفتوا هذه العلاقه او اش كتساوي ار فيكتوريال لو مومون او بوين او سور لا نورم ديال لا ريزولطونت او كاري. اذا شنو هي هذه كتعطيني كتعطيني هذيك لاكس سنترال. دونك لاكس سنترال شنو هو؟ دونك هنايا لاكس سنترال شنو هو؟ لاكس سنترال est la droite qui passe par H et la droite qui passe par H et de direction, quelle direction? R. Et de direction R. Et de direction R. بالنسبة لو بوان بي، حنا كنشيرشيو لو بوان بي. شنو عندنا لو بوان بي؟ كنعرفوا بلي ان لو بوان بي هي او بي، هي هاد العلاقة اللي هنا، هي او اش بلس اش بي. او اش شحال كتساوي؟ ها هي نعوضها، هي ار فيكتوريال لو مومون au point O sur la résultante au carré plus HP. HP شحال قلنا؟ هي واحد سكالير lambda avec lambda qui appartient à R. Lambda appartient à R. واحد لو سكالير. دونك OP كتسمى، هذه هي العلاقة بالنسبة لو بوان بي. لو بوان بي كتسمى le point central du torseur. C'est le point avec P appelé point central du torseur. صافي. ها حنا لقينا الدلتا، يعني لقينا لاكس سنترال دلتا. هذاك هو لاكس سنترال. يعني شنو هو لاكس سنترال؟ هو هذا. يا لا droite qui passe par H، ها هي، et bien sûr de direction R. إن R هذا هو لو فيكتور ميم ديريكسيون. إذا أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسونا من الصالح الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.